السلام عليكم، كي دايرين اصدقائي؟ كي دايرين صديقاتي؟ لاباس عليكم؟ صافا هانيين؟ اذا دابا كنقدم لكم اليوم ثلاثه ديال الوليدات ديالنا، ثلاثه ديال الوليدات ديال الحسون. هادو عندهم دابا 4 شهور ونص. كنت وريت ديك المره، كنت وريت واحد سكوادرا. اذا هو الثاني اللي داز دابا قدامكم، هو اللي كان سميتو سكوادرا. اذا عطيتهم كاع داكشي اللي كنا، يعني كنعطيهم مره في السيمانه كل شيء، يعني فلفل حار، كنعطيهم الخس، كنعطيهم البذور بصفه عامه، والبراقه دائما. ولكن كل حاجه كنعطيها لهم مره في الاسبوع، مع بيان سور البيض. واليوم حبينا سيدي باش نقدموا لكم واحد الاكله اللي هي مهمه بزاف، يعني فيها تريبل ديال لي فيتامين و لي سيل مينيرو ولي ليبيد لي غليسيد، يعني كل شيء. الفوسفور، المغنيسيوم، المنغنيز، يعني فيها تو سكي امبورطون بالنسبه للحسون. في 3 د المرات حتى 4 د المرات اكثر من تو لي فروي لي زوطخ. يعني هاد الاكله هادي غادي نقدمها لكم، هي الشريحه. اذا الشريحه اصدقائي غادي ضروري خصكم تستعملوها بالنسبه للحسون. هاد الشريحه هادي اذا غادي تعطي الحسون ديالك اولا الطاقه، ثانيا في الوقت ديال التكاثر غادي تعاونو، لان غادي تخليه تري بويسون. يعني غادي يحس براسو بانه هو غادي يتغير، لا في الصوت ديالو لا في لو كومبورتمون ديالو. يعني لو كومبورتمون ديالو غادي يتبدل بزاف ثاني ملي غادي يذوق الشريحه، غادي يكون بلو غي، يعني نشاط، غيكون فرحان. واهم حاجه بغيت نوصيكم هي انه الشريحه دائما هذه راه كيطيحوا فيها بزاف ديال الدراري، كيطيحوا في مشكله كيعطيه الشريحه كيصبح ليه مكوانسي، كيصبح ميت. بعض المرات الشريحه الا كانت بحال معسله واحد شويه، خاص الانسان يعطي معها شويه د الماء، يعني ضروري الماء يكون بحال اون بتيت دوش من مورا الشريحه. وتربيه الحسون راه كتبغي الانسان يكون مرتاح، يعني شويه الراس يكون شويه خاوي. الا ما كانش خاوي وزعما كان الواحد مزروب ولا كان مونك دو باسيونس ولا هادي، راه ما يليقش ليه يعني تربيه الحسون ولا تربيه العصافير بصفه عامه. ياك سكوادرا؟ تيتيو. الوغ كنا كنقولوا بالنسبه للشريحه، الشريحه شي حاجه مهمه بالنسبه للفرخ، وكتعاونوا في الهضم. يعني بالنسبه للجهاز الهضمي، يعني الا كان عنده مثلا كونستيباسيون، يعني كان عنده القبط ولا شي حاجه، هذه كتساعدو بزاف. هي راه ما فيهاش الالكول ولا شي حاجه، هي ملي كتخمر كتكون الكول. يلا هضره في راسكم، راكم عارفين شنو كاين، غير هي المعنى انه الشريحه غادي تعاون الحسون بزاف، يعني قدمها ليه مره في الاسبوع. Donc les figues séchées sont très importantes concernant l'élevage du chardonneret, puisque ça lui donne de la puissance en toutes sortes. Donc il faudra bien lui présenter pour une fois par semaine jusqu'à une fois par 10 jours la moitié d'une graine de figue. C'est un fruit, c'est un fruit. Donc il apporte 3 fois la valeur nutritive concernant les kilocalories, concernant les lipides, les glucides. Alors tout ce qui se rapporte avec, si on fait une comparaison entre les figues et d'autres fruits, donc les figues sont très importantes 3 fois plus, même à 4 fois dans certains, par rapport à certains fruits. D'accord. Donc I hope that everything will be alright for everyone, and have fun matching. And our goldfinches, our goldfinches are now eating the drilled figs, which also important for our goldfinches to elevate their and to elevate their power, and to reduce the cholesterol level, and also it's very good for his stomach. So take care of your goldfinches and give him all what he needs. Дорогие мои хорошие друзья, вот наши вот щегли, вот, наверное. Вот, мы
كاروت شيب سوبا بشداديم سالاتي كيف ساكي بوت اوستري بيريتس داج راس الفني ديالو راس بديت دني ابيزاتي ندرج سيست чтобы у него с голосом было все в порядке. И если у него какие-то ну, маленькие проблемы насчет вот пищеварения, это его поможет. Так что, ребята, вот давайте. Настроение у нас щеголи отличный. Aujourd'hui, اليوم غادي c'est une grande surprise pour notre public لأن أول مرة غادي نوريهم les trois à la fois donc les trois chardonneries ومازال عندي 4 نشوفوا هذا هو السكوادغا الوغ هذا السكوادغا هذا اللي كتشوفوا قدامكم هذا سميتو ستيبان هادو عندهم 4 موا اي دمي هادو 4 شهور ونص هادو راه تسمعتهم الوداني لمدة ديال شهرين ونص ملي جبتهم من عند الصديق ديالي الوغ التفريخة ديال 2020 الوغ كما تيقول له الصديق ديالنا جمالك جمال سكوادغا ديالنا سكوادغا تيضرب مع راسو في الفلفلة يعني الفريخات راه كيولفوك راه واخا هكذاك ما تيبقاوش مقلقين دابا هادو راه ابخي ان شاء الله غادي ندخلوا معاهم في واحد اون بريباراسيون باش يكونوا مزيانين ان شاء الله يعني غادي لو رونديفو لو موا 3 هذا لو 3 هذا هو بروس هذا بروس هذا كانت عندي مع واحد القصه لان ملي جبتو كنت لقيت فيه واحد الفاش في لو كور ديالو بالضبط في لاجو ديالو في الحنك ديالو وداويتو من بعد غادي نقول لكم لو تريتمون كومون سا سباس باش تحيد مثلا الاثر ديال الفاش واخا راه بقات فيه واحد شويه في الحنك ديالو ابري فوزالي لو ريماركي ولكن العنايه والحب تخافوش اذا نهاركم مبروك تبارك الله عليكم وكونسيرنو الفريخات ديالكم ما تنسوش تعطيوهم الشريحه اوكي يلا تبارك الله عليكم وليله سعيده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد